طعناها باللي زخبركم من زخبر كن تملكتي أقدست حبريتات ساعات حزنا لكم قريبنا لنا كم تلمود لايك شير وسبسكرايب بمقبار بيت سبكتون من عدمكم علينا حزين أبزر زرو مبيلنا وحاتا قدات زبالو مجلس أوصي اللهم حزب تجراي كم حزبي حلون وعاكي ونمقصال بزوسن مدرخ على كبلي حبيرو زلام أبتي سمناو ملخت بزبل زوص أو مجلسي موتن سقاين حزبي زي عقبو جنوسايدرات نزحلو عمتات بزفت أمو أهول ملكعت جنوسايد كي تناسحو حزبون خال زور دماو كينات بمدلاو كم زركبو حيز وقع حكي خبلي قالع زلام نزي زحسبو زلو زبالو خال زور دماو كينات ممكتشاود ما حزب تجراي بمحبرة أو طباو عقمتاتو بمدخم حدنا شركة عرسو زي كلاخل هزبن مقبار سفح وفرحان تيصام يشرح له زبالته دب سلازي محبر سبع على منقسي إثيوبيا اسم معنى بريتوريا بمتحز قبر زلو تادرو من قصاص عم بيروز العصوان كبان كما ون محيا صراحتين تحاوشو كل كلاب باجت كل أواج كال زور كينات مخانو كردا يقبا خبري تحساسي بظلام حزب تجراي أبو وسان مدرخ له زبل حوحت كم حزبه اللون عاقبون مغصال أبزوس المدرخ له بموت نسقاين حزبنا زي عقب الجنوسايدرات دمان زحلف عمتات نزفتهم كلهم عينت ملك عدما كم بحدوش يغطل وكم زلو يو هونين زلام زي منقسي إثيوبيا بتلوم من قد سرح زلو زبل وصلت الجنوسايد دما نقال حزب تجراي رح ريحهم قال حزب تجراي بمتلام بهيرا وكحدتي يفصموا علو نزولهم قلا وحدات عصبات اللي نتصوعهم أكلات زفتموا زلو مسرح يخبل حوحات وقيس زلام زوم وحدات تطلامات خبل تصوعهم أكلات نت حزب تجراي نهلو نقول زكايدون يكايدن زلو قال سن من قشاش حزب تجراي بحدنتن بودابن كي قالسنا عمتات نمبتان قلت الأخت حيزم السرح زلو كبل صوعم كينو سمعتهم أكلات كني صرحان كابزي بيتو سخاب كندي أب قونة محيو تخل كيلو أب كبيل حدا قاودي أزلو صرحتني من قست بمخان نمن قست إثيوبيا سعنتو مفتار مدناقرت أجنداتات بمن تبطابن حصوت بمن زحن سقاي محيو تخل كلا صرحتني من قستي سدرؤون من واحد الأخت وصيدهم يشرح له زبلهم أكلاتون علو كبل يحبيرو زلام أزي بصلاة تتلمو بناي وشتن دقن أكلات موجودات ذكاير زلو زبلو ناي طفات وفري حزبنا قديمو بمنقاح عدنو تستيمو كاب مقلاس وصاي كالي امارات كم زيدلي دمديمو وسنايترو اب مصوات الله دمايلوم بزون عدنو تشرشرو رعاتات ناتقالسه ودابتاتو بممعراي بهراو تكالاتو كاب زخون وان لعلي عقمتاتو بمتخابنت مزل حدغا زمطن قمنا كفترا اجام موصاي ركبيلوم كال منغست اثيوبيا اب دروت صحترو زلو كال زور دماو كينات حزب تجراي نمدخام زحنصصو سلت عصوان كباني زبل حوحات نحزب تجراي بمحبرو طبع عقم داخم كاب وتهدر وفرن مززام زتحقن سلتي كبل دما يحبيرهم كابز حليفون محيا سراتيات منغست حاويسو باجت حزب تجراي بمخلكال كالي بدل ابلعل حزب تجراي يفصملو دحري سممع بريتوريا سرحن جميرن زنبرات كالات لمعات بمعصاون حزبنا اغلغلوت كيركب عصيلو كبل دما حوحات كسيسوم معبارنا يقتل لهم ودي بولدو دما بجت تلقيو كبل ملاشي بولهم لعل حدا بيلين برمها سرحتياتات داي ورح مغابيت تعازيزون اب نقد بانكي چنفر مقلم ازازو عرغاغي صيخبل ودي بولدو نغبر ملسي بيرو غدات كوميونيكيشن تግራይ ينطيغو زلام بيرو غدات كوميونيكيشن تግራይ بجت سرحتياتات منغست تግራይ كاب منغست فيدرال تلايخو تبايل زوزع حبريتا مسر زيبلون نحزب تግራይ نمدنغار زعلم مخانو ابناي بقدمت مال مغلص يحبيرو نيريوم تبيرو اب زرغو حبريتا بزحزوان بجت سرحتياتات منغست تግራይ كاب منغست فيدرال تلايخو تبايلو بمحبراو ميديا زوزع نستفرالي محبراو مرخبتات زرغحن زلو حبريتا مسرت زيبلو فصم جيغان زي تخكلن حزبن مدنغار استعلم حبريتا يكبلي نطيغو زلام كاب بيرو فاينانسن متخاب هابتن تግራይ አረጋግጽ የልዞጾ حبريتا كساب حزي كاب فيدرالو منغست ኢትዮጵያን محيا زوعل بجت استلاخ كمزيلن زغلص خوينو از زرغح زلوني حاسوت زبلو حبريتا ግን ቀንድ ዓላማው መንግስት ትግራይ ምስ ህዝቡ بفلاي دما مسرحتيات منغستي نمصلعن زي متمان مفتارن زعلمه زي قبول تغباري لويوم بمسرت وعلي بريتوريا كساب حز خطغبرو زغبام زنبرو عبيت غدات مالتون مخبار غزاتا وحرنت تግራይ مملاس تمزابلت وغناتنا سرحت داغم هنصتنا بكند مسلات منغست فيدرال مش مدحان ህይወት بقط تاساسرو مسرتاي نغرات كم بجت نداد شغطاتن كاروتات لي تقرباتن بمعغات ابلع لحزب تግራይ دي تلمدو عصواتات نخقصلو يسرح كم زلو كسيسو نيريوم ودي بولدو تግራይ بغدو
ትማለ ማስዮብ ዘውጾ መግለጺ ልዕሊ 1 ቢልዮን ብር በጀት ሰራሕተኛታት መንግስቲ ትግራይ ናብ ባንኪ መቐለ ክመሓላለፍ ተወሲኑ ኣታው ኮይኑ ክብል ይገልጹ ዘሎም ውድብ ወለዶ ትግራይ ነዚ መግለጺ ጉዳያት ኮሙኒኬሽን ኣመልኪቶ ኣብ ዝሃቦ መልሲ ንሰራሕተኛታት መንግስቲ ትግራይ ዝኸውን ናይ ማህያ በጀት በቤት ምኽሪ ሚኒስትራት ፌደራል ጸዲቁ ናብ ባንኪ ንኽመሓለፍ ትእዛዝ ከም ዝተዋህበ እዩ ፍሊጡ ዘሎም በመሰረት እቲ ካብ ሚኒስትር ፋይናንስ ረኺቦ የዝበሎ ሓበሬታም ብዝተጻሕፈ ትእዛዝ ደብዳቤ መሰረት እቲ በጀት ካብ ብሔራዊ ባንኪ ኢትዮጵያ ወፂኡ ናብ ቢሮ ፋይናንስን ሃፍቲ ምሕደራን ትግራይ ከም ዝተመሓለፈ መረዳእታ ኣለኒ ክብል ውድብ ሓቢሩ ዘሎም ሓፈሻዊ ዝተፈቐደ መጠን ገንዘብ እውን 1 ቢልዮን 6 ሚልዮን 735,800 ብር ምዃኑ ዝሓበረ ዝኾይኑ ግን እዚ ገንዘብ እዚ ብቐጥታ ናብ ናይ ንግዲ ባንኪ ኢትዮጵያ ቁፅሪ ሒሳብ መቐለ ቅርንጫፍ ከኣቱ ትእዛዝ ከም ዝተመሓላለፈ ይፈልጥ ክብል ድማ ይሓቢሩ ዘሎም ውድብ ወለዶ ትግራይ ሰራሕተኛታት መንግስቲ ትግራይ ንዝሓለፈ እዋናት ዝነበሮም ናይ ማህያ ጸገም ንምፍታሕ ምስ ዝተፈላለዩ ናይ ፌደራል ትካላት ብምዝራብ ሰላማዊ ቃልሲ ክገብር ከም ዝጸንሐ እንድሕር ምግላጽ ዝተረኸበ ውፅኢት ድማ ናይቲ ዝተገብረ ጻዕርን ዘተን ውፅኢት ክብል ዝሕበር እቲ ውድብ መግለጺኡ ነዚ ጉዳይ እዚ ንፖለቲካዊ ሓልኪ ክብሉ ዘይተረጋገጸ ሓበሬታን መግለጽን ብምዝርጋሕ ህዝቢ ንምድንጋር ዝፍትኑ ኣካላት ካብ ተግባሮም ክቁጠቡ ድማ እዩ ኣተሓሳሲቡ ዘሎም معبرنا انتقصل وتعدرو عزاز فانو كوماندو زخونه فقرو موليه نمنجست بلصقنا ايدي يبولام وتعدرو عزاز كور 303 عطو فانو محاره حربنيا فانو فقرو موليه صاوعيت سلام تقبل بزبل تمالي نابلعلواي ممرحي ازي 13 لاሊበላ ከም ዝኣተው ይተፈሊጡ ዘሎም ነምሓራ ነፃ ክነውፅኢልና ኢና ተቃሊስና ሕዚ ስኽኒልና ተኹነታት መስንዕ ዘቦ ድማ ህዝበ መሓራን ኢትዮጵያን ናብ ሓደጋ ብዘብፅሕ ብርኪ ስለ ዝበፅሕን ዕላማና ብውሽጥና ብዘለው ከብዳማት ሕወሓትን ግዳማዊ ሓይልታትን ከም ዝተጨወ ተረዲአ ክብልዩ ክዛረብ ተሰሚዖም ኣነ ተሳታፊ ናይ ዝሓተላ ታሪክ ክኸውን ስለ ዘደልን ፈጻሚ ዕላማ ሕወሓት ብዘይ ምዃነይን መንግስቲ ዝገብረለይ ጻውዒት ብምቕባል እዚ ዕጥቃዊ ቃልሲ ገዲፈ ናብ ሰላማዊ ህይወት ተመሊሰለኹ ክብል ተዛሪቡ ዘሎም ብሰላማዊ መንገዲ ጥራይ ክፈትሑ ከም ዘሎም ብምእማን ሃገረይን ህዝበይን ንምኽሓስ ናብ ሰላማዊ ቃል ተጸምቢረለኹ ክብል ምዝራቡ ግልጋሎት ዜና ኢትዮጵያ ወይ ድማ ማዕኸናት ሓበሬታ ፌደራል ዘውፅዎ ሓበሬታ የተመልኪቱ ዘሎም ኣባላት ኮር 303 ነትዕጥቃዊ ቃልሲ ገዲፎም ናብ ሰላማዊ ህይወቶም ክምለሱ ከም ዝኽኣሉ ድማ እተን ማዕኸናት ሓበሬታ ዝሕብራም ካብ ላዕለዎት ኣመራርሓ ዕጥቕ ጉጅለ ካብ ወሎ ምስ ዓጀብቶም ናብ ዞባ ምብራቕ ጎጃምን ካልኦት ከባቢታትን ብምምጻእ ከም በዓል ካፒቴን ማስረሻ ሰጤ ኮሎኔል ፈንታው ሙሃባን ኢያሱ አባተን ዕጥቃዊ ቃልሲ ገዲፎም ምስ መንግስት ፌደራል ስምምዕ ከም ዝፈረሙ ዝፍለጥ እዮም ማስረሻ ሰጤ ብፍላይ ድማ ዞባ ምብራቕ ጎጃም እንቅስቃሴ ፋኖ ብምውዳብን ብምፍራሕን ብሰፊሑ ካብ ዝፍለጡ ቁልፍን ገዳይም መራሕቲ ሓደ ከም ዝኾነ ይነገረሎም ዝተፈላለዩ ማሕበራት ፋኖ ንምጥርናፍ ዝተጣየሸ ቤት ምኽሪ ባይቶ ሓድነት ፋኖ ምሓራ በመሰረት መራሕቲ እውን ሓደ እዮም በመሰረት ተንተንትን ፖለቲካ ኢድመሃ ብማስረሻ ሰጤ ይኹን ላዕለዎት ኣመራርሓት ውድብ ኣብ ክልል ምሓራ ዝካየድ ዘሎ ኩናት ከም ዓብይ ፍጻመ ተገይሩ ይቁጸር ኣማሕዳሪ ኣምሓራ ህዝቢ ክልልና ፈላማይ ዓብይ ናይ ሰላም ፍጻመ ክብሉ ክገልጽዎን ከለው ካፒቴን ማስረሻ ሰጤ ድማ መወዳእታ ዝኾነ ይኹን ኩናት ዘተን ድርድርን ክብል እዩ ዝገልጽ معبالنا انتقصل منيستر تمرتي ايرترا دكتور حليمة محمد اب منيستر تمرتي اب مسرح مدباق ايارن سلطنان ممهران سرعات حق خمزي تختل غازيطة حداث ايرترا قالي عام بتمرتي وارساي كالو ناي عامة تمرت 2025 قوطا صرات هاجر نتفتحت نمجمجامن ب 24 مقابيت 2026 اب مدبر تعليم سوا بستخايد اخيبا افطاطماتا بيت تمرتي كمستزرزرن تا غازيطة حداث ايرترا استزرغ صحفي تملخيتو زلام دكتور حليمة أخيبا ترخيبا بزهابة مجلسي أبو كلن جنافر تمرتي إيرترا مسرح مدباق إيارن سلطنان ممهران سرعات حق حيزو خير سلازي سنحة أبو مسرح ممهر مستمهر عبيس أجم كم زخوني أحب رازلام نسابة وسخي مدبات تمرتين مدنفع بعودتات سنة ممهرنان كمون تمرتاوسن لبونان محدرات تمرتين أخو لافلوت أزلو ممهران مفراي كم زي تختلي أكالي عزلام يغن مبر دكتور حليمان كالو سب سلطان منجست إيرتران بدفرت قلت وان كعملون زي خلون مسرت عود كسرعات تمرتي إيرترا خوينو زلو دمو زي خفلو سلطان زي وصلوا ممهران بمداب تمهارو بتحت صنع براتن صنكرو تادرو محدران سلاز مهارو زي مرطون عودة مرتي كوصلوا سلاز قددون تمهيرو ناب قدب علبو أقلقلوت سلاز مدابون إلهم منقس إيرترا أب صباح الناس النتا بإيرترا زنبرت أنكو يونيفرسيتي بمعساو مزازم خلاي درجة بتحت وتادرو محدرا سوا بمعساون حسرت خلت خفل زودو تمهارو أب بقعاتن زي تحلو كولجاتن فح كبلو جيروام يوم بقلباب محلفنة ويرهوك من زوازحو كلاي درجة زودو تمهارو دما بقدب علبو تدرنا
ውትድርናን ደሞዝ ዘይኸፈሎ ገዶዶ ዕስክርና ተጸሚዶም መጻዕ ዕድሎም ከም ዝኹለፊዩ ዝሕበር እቶም ኣብ ዘይምልከቶም ኩናት ተጠቢሶም ዝድሓኑ ከዓ ብረት ተሓንጊጦም ንእስነቶም ይበል ወይ ድማ ኣብ ስደት ከርፋሕ ናብራ ክሕልፉ ይግደዱሎም መንግስቲ ኤርትራ ነቲ ብፍላጥ ብቕዓቱን ስፍሓቱን ዘዳኽሞን ዝዕንዎን ዘሎ ጸላተ ትምህርቲ ተኣገር ብመንገዲ ሓዳስ ሚኒስትሩ ኣብ ኤርትራ ግልጽነት ሓጋግን ፈጻምን ቅዋምን ኣብ ዘይብሉ ሃገር ክነዕርዮ ስርዓት ክነትሕዘና እናበለት ጥብራን መጥፍእ ጊዜን ትገብር ከም ዘላ እዩ ዝሕበር معبالنا يقتل الله زخبركم تملكتي عداقات إمارات عرب 120 بليون دولار كسارة كم زقت متحبر لهم أتي لفنتوين حالتات إسرائيل أمريكان مش إيران زكايرو زلوا أكوينات بحبرات إمارات عرب بزس عبو جزيف كتبا ودكات عداقات دبي أبو دابن بجمجام 120 بليون دولار كسارة كم زقت متصاب ميدل إيست أي ملكي تزلام بمسألة تتصاب بتخوينات نتكالات أفيشن فاينانس توريزم لوجيستكس حاوشون وسنت عودات كتبا إمارات عرب هاسي ولام بسنكت خوينات هبز حلف ورحة راي لعلي 10400 براتات كم تسرزوا ينقار زدما بتي زوبا زي مرقع الناس فحي خيد كم زلو زن صبارق يوم تخوينات بعشران شمونتن لكاتيت كلا 20 شدوشتن كابز جمرات حيزو نكونتات أداقات دبي زي كمتن بسنك موسخ واقان داد معكان وعداقان زوسخ سعود عربن أومان بعصر شميتاويت كم زقودل معكان أداقا أكسيون دبي تملكي تزالهم زدماتي كاب أبو دابز تمزقب خسارة عزيز زايديوم زمون قلقال كتبات قلعنت نايتا بسدد نداد زي كونس بعلم لاو متصارن صلات اغلغلوتن زمركوس كتباو مديل امارات عرب زغل حمخانو تنتن تيردوم ولا كوا بريزيدنت امارات عرب شيخ محمد بن زايد ال نحيان وراسي زودي دبي شيخ حمدان بن محمد بن راشد المكتوم نتي انقلقل يزلو كتبات هاجر نمشفانن حزباو مبصح انت جبرو ات ميدليس اي اب وقعو مرببات تمركيسو زهابوتن تناغن كتبا امارات عرب زعمو قلولاو غطيمو كم زلو اغلي هلام صابصابات كم زملختو ايران بامايت ميسايلات سبال بونفرتن امارات بمتقع دحر اسرائيل حنت كابتن ازين الاما استغبرلن حجرات حنت خويناام امارات عرب لمبزحتيو تزتفنوا لا متقعتات اب اير كلكوانت عغتتو غلنا تقرارط زودو ميسايلات جنان بورج العرب بالم ادو ميران ابطقا غرو معرف نفرت دبي زركب مسارة المعاتات كم زحاسيو زنجرلهم انصارو كم سعود عرب اومان زام سلا زوباو قطباتات بسنك موسخ ندادي زدرخ مخسب ريانين تخوينات انتزي هاديو ابي امارات عرب زهلو قطباو صلوا زياده كعمق كم زخلون تنتنتي يردو لهم اب ودباويت كتما حيفا زركب مصاري نداد اسرائيل دما بناي ميسايل متقعت غدات وريدو تباهيلو لهم سب مز مطفات حون هصوت راديت نتهاجر دما حدا فابريكا ناي ندادن جنن بفنقال ناي تبصره اير اسرائيل تفنقله ميسايل تهاريمو لهم اب سب زورد غدات كم زينبرن زحبروتهم سب مزي اتبارع እና በካለ ከባቢ ከይላባ ይሰርሑ መንባሮም ሮይተርስ ይحبرو ዘላም ሓላዋቶም ዘይተረኸበ ሰባት ከይህሉ ሓሳስ ይብሉ ከም ዘለው ድማቶም ሰብ መዝሓቢሮም ኣለዎም እቲ ሚሳይል ካበ ከም ወንጭ ፈኳ ዛጊድ ምንጾር ተዘይተፈልተ ሚሳይላት ኢራን ህዝቦላህን ሰሜናው እስራኤል ዕላማታት ክገብር መጽኑሕ ዝፍለጥዮም ቅድመ ሓደ ሰሙንውን ኣብ ወደብ ዝርከብ መጻሪ ነዳዲ ግዳይ ተመሳሳለ መጥቃዕት ኢራን ኮይን መንባሩ ዝከርዮም ሩሲያ ሕናድ መፍዳይ ንሓደ ብስልያ ዝኸሰሰቶ ብሪጣንያው ዲፕሎማስኛ ብግዳ ካብቲ ሃገር ክወጻ አዚዛላ ፌደራላዊ ጸጥታ ትካል ሩሲያ ኣብ ዝሃበ መግለጺ የተሰሙ በወግዕ ዘይተቀሶ ዲፕሎማስኛ ናይ ሓሶት ሓበሬታ ብምሃብ ናብቲ ሃገር ከም ዝኣተወ ኸሲሳ እቲ ብሪጣንያው ዝሃበ ናይ ዲፕሎማሲ فقط بمسرز ابوش دخلت تصومن كوصي تعزيز زلام افنيا كفلي غدات وصا بريطانيا نتخسي فصوم ترجم البو كبل بمنطا روسيا بلعلي بريطانيا دبلوماسيات دفارن استوادن وفر مسرط اين تكايدلا كبل بوغن كسيسلام كوينات يوكرين بكلتشن يسران كلتن دحر مولعو كلتين هاغرات بستفرالي وانات دبلوماسياتن كبارا مصنحن زفلطيو لندن نت موسكو بلعلي يوكرين زاوجت تخوينات بمقوام نكيف زلعل وتادرو دغف كاب زهبا زلو هاغرات اوروبا كوينالام زي خبركم من زخبر كن نتملكتنا حبريتات الساعات زوم كتكاتل ومصنح خوي مسلون يروم ابزغ طلب حدش مع بالاتات كساب نراخب سسناين من يلكم